يعني أنتقل إلى خبر آخر في الخليج. وفي الخليج هناك عمالقة في الإعلام وهناك أسماء كبيرة. من الأسماء التي قدمت الشيء الكثير، اشتهر على مستوى الكويت واشتهر على مستوى الخليج والوطن العربي المعلق القدير والكبير خالد الحربان. أقيم حفل تكريم ومهرجان رياضي جمع عمالقة التعليق وعدد كبير من المحللين والمدربين وأسماء رياضية على أرض الكويت، التقت لتكريم عملاق التعليق الرياضي الكابتن خالد الحربان. كنا يعني قد تحدثنا ونقلنا عن هذا التكريم، ولكن الواقع الكثير يتساءل عن هذا التكريم، كيف تم وماذا يعني هذا التكريم لخالد الحربان. أستاذ عبد الله الحمدان رئيس شركة هاتريك من الكويت. أستاذ عبد الله، مساء الخير. اولا مساكم الله بالخير اخوي ابراهيم، وامسي على ضيوفك الكرام اخوي بندر واخوي عبد الرحمن وايضا اخوي سعد من جده. وصراحه انا سعيد جدا من خلال تواجدي في برنامج كل الرياضه. هذا البرنامج الاكثر من رائع والله، والذي له شعبيه كبيره على مستوى الوطن العربي عامه وفي المملكه العربيه السعوديه خاصه. عبد الله، سعيد أن تكون معنا، نهنيك على نجاح تكريم خالد الحربان وهذا الجمع الغفير وهذا المهرجان الناجح بكل المقاييس.